يلا يا سيف الدين، مجموعة الكلمات اللي أمامك هون بدنا نقرأ منهم. يلا طلع لي هون، طلع لي على الحرف اللي أمامك هون. ج. ج. ايوه. شو صارت؟ جزر. جزر، أحسنت. يلا هون. و. و. واحد. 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 واحد، أحسنت. يلا هون. يلا يا سيف. د. د. ج. دجا. دجاجة. دجاج، أحسنت. طلع لي هون. را. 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 ش. د. شو صارت؟ را. راشد. راشد، أحسنت، برافو عليك. يلا هون. يلا يا سيف. ج. هون، هون الحرف. إيه. مثل الحاء على راسه نقطة. خ. خ. ش. ب. خشب. خشب، أحسنت، برافو عليك. يلا هون. برافو، يلا. ح. و. حو. د. يلا طلع ماما. حو. حوت. حوت، أحسنت، حوت. يلا هون. حاسوب. حاسوب، أحسنت. باب. باب، أحسنت. يلا يا سيف. سوس. سوس، أحسنت. سوس. جرس. جرس، أحسنت. يلا يا سيف. أحسنت. س. د. أسد. أسد، برافو عليك. يلا هون. د. ي. ت. شو صارت؟ زيت. زيت، برافو عليك، ممتاز يا سيف. يلا يا محمد، عندنا مجموعة كلمات بدنا نتهجى منهم. يلا طلع لي على الكلمة اللي أمامك هون. يلا يا محمد، يلا. شو هاي؟ طلع عليها، طلع عليها، طلع على الأحرف. يلا يا محمد. حو، أحسنت. حو، طلع الحرف الأخير. حوت، أحسنت، برافو عليك، حوت. يلا طلع هون يا محمد. أسد. أسد، أحسنت. طلع أول حرف. جيم. جيم عليه فتحة. ج. جرس. طلع هون هاي. طلع الحرف اللي أمامك هون. زين. زين، جز. جرس. جز. طلع الحرف الأخير. را. شو صارت؟ جز. جز. جرس. جز. وين حرف السين؟ هون في حرف السين؟ لا. شو؟ يلا تهجى واحد واحد. ج. ج. ز. جز. را. شو صارت؟ جز. جزر. جزر، أحسنت، جزر. طلع لي هون. باب. باب، أحسنت. طلع لي هون. و. و. ح. واح. واحد. واحد، أحسنت، برافو عليك. يلا يا حمودة، طلع لي هون. يلا يا محمد، شو أول حرف؟ جيم. جيم عليه فتحة. ج. ج. را. اللي أخذنا الحرف. شو الحرف؟ شين. لا، اللي ما عليه نقط حرف. شين. لا. أس. شو صارت؟ ج. جرس. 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 طلع لي هون. يلا تعال، طلع، طلع هون. حرف خ. شين. خش. خشب. خشب، أحسنت، برافو عليك. يلا يا قمر، طلعي لي هون. يلا اقرأي. ثوب. ثوب، أحسنتي. باب. أحسنتي، باب، برافو. طلعي لي هون، طلعي لي هون. طيب طلع عليها. جود هون. ب وي. بي بيت. احسنتي بيت. يلا يا جود، يلا يا جود، طلعي لي هون زي اسمك. احسنتي جود. احسنتي برافو. احسنتي بيت، برافو عليكي. يلا يا ريتال طلعي لي هون. واحد. احسنتي واحد. بيت. ما هي؟ بيت. احسنتي بيت. تاج. اقرأي. تاج. تاج. احسنتي. طيب هون تعالي هون شوف. جود. احسنتي. يلا يا رويدة تعالي معي هون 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 هون. طلعي لي اول حرف. خ. ايش؟ احسنتي. شو صارت؟ خشب. احسنتي رائعة. هون يلا يا رويدة اول حرف. ج. جد. اي جدي. احسنتي جديد، برافو عليكي. يلا هون. حا. حاس. حاسوب. احسنتي حاسوب. يلا يا زينة مع بعض طلعي لي هاي الكلمة. طلع عليها منيح. جر. جرس. احسنتي جرس. جزر. احسنتي برافو. هون يلا طلعي. دجاج. احسنتي. يلا يا سوسو العسل طلع علي، طلع الكلمة هاي، طلع طلع هون. و. واحد. واحد. هون جود. احسنتي. هون بيت. باب. باب. احسنتي. تاج. تاج. برافو. ثوب. ثوب. زيت. زيت. برافو عليكي سارة. يلا يا غنى طلعي لي هون. باب. بيت. باب. باب. دجاج. دجاج. احسنتي. يلا يا عماد طلع لي هون مع مقطع آ. حا. طلع لي هون، شو المقطع اللي هون؟ شو هي؟ شو بتصير؟ حاسوب. احسنت برافو عليك، حاسوب. يلا طلع لي هاي. احسنت. او جو جود، برافو عليك، احسنت جود. نطلع هون، شو هي؟ احسنت. طلع لي هون مع ا را. طلع الحرف اللي هون. احسنت. ايش؟ راش. احسنت راشد، برافو عليك، ممتاز، احسنت. يلا يا محمد طلع لي على الحرف اللي امامك هون، يلا. احسنت احسنت. شو صارت؟ زيت. احسنت. طلع لي هون حرف، اول حرف. احسنت، عليه فتحة دا. احسنت، مع اد جا دجا. احسنت دجاج، احسنت. يلا طلع لي هون حرف خ. احسنت، عليه فتحة. والحرف اللي بعده؟ احسنت، خش. خشبة. احسنت خشب، برافو. طلع لي هون اول حرف. احسنت. بي. بيت. بيت، احسنت. طلع لي هون مع مقطع ا، شو بتصير؟ تا. طلع لي الحرف اللي هون، شو صارت؟ تا. تاج. أهلا وسهلا بكم في مدارس العربية الوطنية، نحيطكم علما بأن التسجيل ما زال مستمرا من الروضة وحتى الصف الثامن الأساسي للبنين والبنات. نرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد.